Hello and welcome my dear students. معاكم مستر محمد عبد الحميد. النهارده هنتكلم عن part 2 في الريفيجن بتاع primary 6 اللي احنا عملنا already part 1 اللي كان كله choose وcomplete. دلوقتي هنكمل الessay questions، الاسئله اللي هيبقى عليها درجتين each، كل سؤال عليه درجتين من الاسئله دي اذا جاتك حاجه منها، واكيد هيجي لك حاجه منها لان الايكويشنز والانيكواليتيز والباي تشارت والترانزليشن والباورز والاسئله اللي من النوع ده لازم هيجي لك منهم. وامسك اي امتحان وبص عليه لازم هتلاقيهم موجودين. اوكي، ندخل في الموضوع على طول ونحل. السؤال الأول ده inequality، بيقول لي find the solution set of the inequality. من فضلك اقرا السؤال لآخره. find the solution set of the inequality، وقال لك 3x minus 2 less than 7 where x belongs to n. عايزها in set n، وقال لك بعد كده then represented on the number line. طيب بص بقى كده، تعالى نتفق اتفاق صغير. لما تشوف العلامة دي على طول تقول لي less than لان هي شبه حرف ال والكلمه دي بنقولها كتير. انما العلامه الثانيه هي greater than، لازم تترجم دي جوه مخك كده لكلمه. يبقى العلامه اللي عندي دي هي علامه less than لان هي شبه حرف ال شويه. طيب تعالى ننقل السؤال مره تانية. انا هتخيل ان دي الورقه اللي انت بتجاوب فيها، يبقى 3x minus 2 is less than 7. تقوم جاي بقى تحل بالستبس بتاعتنا circle it cancel it write the rest. 3x is less than 7 plus 2، يبقى 3x is less than 9. طب هنمشي مين دلوقتي؟ هنمشي 3. circle it cancel it write the rest. يبقى x less than 9 divide 3، يبقى x is less than 3. دلوقتي بيقول لك find the elements بقى اللي هي less than 3، the numbers less than 3. فكر في الحكايه كده، احنا قلنا العلامه اللي باصه لليمين دي هي علامه less than. the numbers less than 3، فكر في الارقام اللي less than 3 وفي set n. تقول لي solution set equals الارقام اللي less than 3 هم 2 1 0. كده انت حليت السؤال ولازم تكتب السوليوشن set. طيب اخر خطوه ناقصاك هي represent on the number line. لو جيت تعمل مثلا بقى النمبر لاين بشكل محترم كده بالمسطره وكده، طبعا في الامتحان تبتدي تتصرف بالتنسيق بقى. المسافات ما بين النمبرز ايكوال، تقوم قايل لي هنا 0 1 2. بص بقى كده يا مستر، طب فين النيجاتيف؟ هقول لك مش مهم النيجاتيف نمبرز هنا لان السيت بتاعتنا ما فيهاش نيجاتيف نمبرز، فانت بتعمل كابتشر للنمبر لاين للجزء اللي يساعدك على حل السؤال. طيب يبقى كده دلوقتي طلعنا النمبر لاين اهو. عايزين نعمل ريبريزنتيشن للسوليوشن سيت اللي هي 0 1 2. السؤال خلص على كده. تقول لي يا مستر طب انا بضيف الحاجات اللي فوق دي، صح مفيش مشكله. تسيبها كده كده خلاص اوكي. برضو يا مستر ينفع اعمل النمبر لاين وما اعملش السوليوشن سيت؟ لا طبعا you have to make the solution set، وفي نفس الوقت برضو you have to show the number line لان هو قال لك عايز السوليوشن سيت and then represented on the number line. question 2 find the solution set of the equation. الايكويشن اسهل من inequality، حلها على طول طبعا. circle it cancel it. هنمشي ال1 الاول، يبقى 2x equals 9. مشي ال1 الناحيه الثانيه بالماينس minus 1، يبقى على طول هتكون 2x equals 9 minus 1 equals 8. همشي دلوقتي ال 2 circle it cancel it، يبقى x equals 8 divide 2، يبقى x equals 4. الاكس طلع بكام؟ ب 4. طيب دلوقتي بيقول لي find the solution set where x belongs to z. طيب بيقول لك الاكس دي موجوده في z، هي ال4 دي موجوده في z؟ اه طبعا موجوده في z. يبقى السوليوشن سيت هتكون equals braces وتكتب جواها 4 وخلص الكلام على كده. طيب ننزل على السؤال اللي بعده، سؤال الباورز. سؤال مهم جدا ركز فيه. 9 باور 6 تايمز نيجاتيف 9 باور 3، وتحت 9 باور 2 تايمز نيجاتيف 9 باور 5. طبعا هم دول نوت لايك بيسز، عشان الاولانيه 9 الثانيه نيجاتيف 9، هنا دي 9 وبعد كده نيجاتيف 9، فمش زي بعض. فانا هحاول اخليهم يبقوا زي بعض. ازاي؟ ابص على الباورز. الباور الايفن باور تايب، الارقام الايفن بتاعتنا عشان في ناس بتنساهم هم 0 2 4 6 and 8، دول اسمهم الايفن نمبرز. الباور الايفن هو باور تايب تقدر تجيب له نيجاتيف او تشيل النيجاتيف خالص من عنده، اتس اوكي. الارقام بقى الاود اللي هم 1 3 5 7 9، دول الارقام الاود نمبرز، دول بيطردوا النيجاتيف بره البراكت. السؤال ده ممكن يتحل بتو وايز. واحد يقول لي هطرد النيجاتيف من هنا عشان الباور اود، ده واي وواي سليم على فكره، بس انا ما بحبش الجا لاوبشن الطرد لان سام تايمز بيلخبط الناس. فانا همشيها بالاوبشن بتاع ان انا اجيب واحده نيجاتيف هنا كده وواحده نيجاتيف هنا كده، بس you have to put brackets.
يعني لو هكتب السؤال مره تانية هيبقى عامل كده، نيجاتيف 9 باور 6 عادي، خليتها باور 6 تايمز نيجاتيف 9 باور 3، دي اللي جنبها وكانت هي باور 3 فسيبناها زي ما هي. طيب وتحت هنخليها نيجاتيف 9 باور 2 وبعد كده نيجاتيف 9 باور 5. طبعا ايكوالز احل ازاي؟ خلاص كلهم بقوا نيجاتيف 9 فاقدر احل. هتكتب فوق واحده نيجاتيف 9 وتنزل تحت تكتب واحده نيجاتيف 9 برضو، وتعمل ايه في الباورز؟ تعمل في الباورز فوق بلس طبعا، هنا 6 بلس 3 ايكوالز 9، وتحت 2 بلس 5 ايكوالز 7. هيطلع لك ايه في الاخر؟ طبعا طالما النيجاتيف 9 زي النيجاتيف 9 تقوم كاتب ايكوالز نيجاتيف 9، وتعمل ايه في الباورز دلوقتي؟ طبعا الخطوه اللي جايه خطوه سبتراكشن، 9 minus 7 equals 2. نيجاتيف 9 باور 2 اللي هي نيجاتيف 9 تايمز نيجاتيف 9 اللي هي equals 81. الاجابه بتاعتنا هنا هي equals 81. طيب وحلها بستبس طبعا زي ما انت شايف. question 4. question 4 بيقول لك calculate the surface area of the circle of diameter length 14. لما يكون بيكلمك عن circle ويكون جايب لك الدايمتر، اعرف ان انت you have to divide that diameter by 2. تقول لي radius equals 14 divide 2 اللي هي equals 7 سنتيمتر، وتشتغل السؤال بتاع الاريا of circle whose radius 7، وانت لازم تجيب الراديوس عشان تعرف تحسب الاريا. يبقى الاريا equals pi r باور 2 اللي هي equals طبعا الباي مش مكتوب بس هو 22 over 7 تايمز الار اللي هو 7 باور 2 اللي هي الناس حفظت الارقام السؤال ده من كتر ما حلوه طول السنه، اللي هي مستر انا حفظتها 154 سنتيمتر سكويرد. صح طبعا. ماشي ندخل على سؤال 5. A cube of edge length 6. طبعا في ناس لما يشوف كلمه edge length يقول لي يا مستر divide 12. لا طبعا انت الكلمه اللي تشوفها تقول divide 12 هي the sum of all edges. محدش قال هنا sum of all edges عشان تقول لي divide 12. هنا a cube of edge length، الادج ده اللي هو على فكره كانه السايد بالظبط. طيب بيقول لك السايد equal 6، هات اللاترال and هات التوتال. طيب يبقى تقول لي lateral area، اكتب الرول side times side times 4 اللي هي هتكون 6 times 6 times 4 اللي هي هتكون بقى بالكالكوليتر نحسبها اهي 6 times 6 times 4 اللي هي equals 144 اللي هي equals 144 سنتيمتر سكويرد طبعا علشان دي اريا. طيب ده بالنسبه لللاترال. طب بالنسبه للتوتال تقول لي total area equals side times side times 6 اللي هي equals 6 times 6 times 6 اللي هي هتكون 216 سنتيمتر سكويرد. وطبعا برضو we have to write the squared part. اوكي نشوف مع بعض question 6، سؤال شفناه في كتير من الامتحانات. تعالى ندخل نحله على طول. بيقول لك in the opposite figure ABCD is a rectangle where its length equals 8 its width 7. طبعا اللينث اهو اللي هو اللاين ده كده هو ده اللينث اللي هو 8 ادينا شفناه، والويدث اللي هو اللاين ده كده ثواني نعمله بالظبط اهو الويدث اللي هو اللاين ده كده اللي هو 7 وادينا شايفينه. calculate the area of the shaded part. ركز ان هو عايز الاريا بتاعت الجزء الشيدد المتلون، الجزء الشيدد. طيب ده السؤال ده بيتحل بطريقه واحده، الاريا بتاعت البيج شيب ماينس الاريا اوف ذا سمول شيب. البيج شيب زي ما انتم شايفين وملحوظ اكيد هو الريكتانجل لانه جواه السيركل فاكيد هو الكبير. يبقى هجيب اريا الاول، اريا اوف ريكتانجل اللي هي equals الرول الاول length times width اللي هي equals شيل بقى length و width وحط numbers اللي هو 8 times 7 اللي هي equals نطلع الاجابه اللي هي 56 سنتيمتر سكويرد. كده احنا جبنا الاريا اوف ريكتانجل اللي هي الخضراء دي 56 سنتيمتر سكوير. اقوم جايب بعد كده area of circle area of circle اللي هي equals pi r power 2 اللي هي equals اجيب مكانها numbers اللي هي 22 over 7 times يا مستر فين الار؟ واحد يقول لك الار ب 7. لا طبعا ار مش ب 7 خلاص ب 8. لا طبعا مش ب 8. بص بقى كده فكر معايا، احنا لو كملنا اللاين ده كده هيبقى زيه زي اللاين ده صح؟ فاكيد هيبقى هو كمان 7 سنتيمتر. اللاين اللي احنا عاملينه دلوقتي ده هو الديامتر بتاع السيركل، فاحنا هنجيب نصه، نص ال7 اللي هي كأن ده السنتر اللي هي من هنا لهنا
اللي هي نص ال 7 اللي هي بكام؟ ب 3.5. يبقى 22 over 7 times 3.5 باور 2 equals، نمسك الكالكوليتر ونحسبها اهي. 22 over 7 times 3.5 طبعا باور 2 equals، هتكون equals طبعا 38.5. يبقى equals، تعال نخليها equals 38.5 سنتيمتر سكويرد، وهي دي الاريا اوف سيركل. تقوم جاي فاينلي كاتب لي بقى كده so area of shaded area of shaded part، الجزء المتلون equals ال 56 الخضرة دي اللي هي الاريا اوف ريكتانجل اهي 56 minus ال 38 اللي لونها ازرق دي 38.5. نحسبها تطلع لنا الإجابة equals كام؟ use your calculator عادي أهي 56 minus 38.5 اللي هي هتطلع 17.5. طبعا الإجابة بتاعت السؤال في النهاية 17.5 سنتيمتر سكويرد، وهو ده سؤال الاريا اوف شيب بارت. بيتحل بالطريقة دي اريا اوف بيج شيب minus اريا اوف سمول شيب، وخلص السؤال. طيب السؤال اللي بعده برضو مشهور وشفناه في امتحانات كتيرة. In the opposite figure, M is a circle of radius length 14 centimeters divided into 8 equal circular sectors. الجزء ده كده اسمه circular sector، اللي هو اللي عامل زي سلايس بتاع البيتزا ده كده اسمه circular sector. طيب بيقول لك ان السيركل دي متقسمة is divided into 8 circular sectors. Find the area of one sector. عايز الاريا بتاعت السيكتور الواحد. السؤال فكرته برضو ثابته ومعروفه، ان انت هتجيب الاريا اوف ذا سيركل then you are going to divide it by 8. طيب تقول لي اريا، بص بقى كده اريا الاول area of circle equals pi r power 2 equals الباي اللي هو 22 over 7 times الراديوس باور 2 اللي هو الراديوس كان قايل لي الراديوس لينث، هو قايل لي الراديوس لينث 14 يبقى تايمز 14 باور 2. ماليش دعوه، انا هستخدم الارقام الموجوده. اقوم جاي عامل كده اهي 22 over 7 times 14 باور 2 اللي هي equals 616. اقوم كاتب الاجابه النهائيه اللي طلعت لي اهي 616 سنتيمتر سكويرد. وخد بالك ان اللي طلع ده هو الاريا اوف سيركل كلها. طيب انت لسه عايز الاريا اوف one circular sector، تقول لي area of one sector، الاريا بتاعت السيكتور الواحد equals الاريا بتاعت السيركل اللي طلعت بالاحمر 616 divide، تقسمها على عدد السيكتورز اللي هم هنا كانوا موجودين قدامنا في السؤال، عددهم 8 circular sectors. هنخليها براون اللون البني، يبقى divide 8. يا مستر جبتها منين؟ هو اللون البني اللي بيتكلم عن ال 8 equal circular sectors، عدد السيكتورز بتاعت السيركل. هقسم ده عليهم هيطلع 77. وتعالى نحسبها اهي 616 divided by 8 equals 77. يبقى الإجابة equals 77 سنتيمتر سكويرد، وهي دي الاريا اوف وان سيكتور. طيب بص بقى كده الطلب التاني طلب غريب جدا يا مستر مش عارفه، لا طلب تافه وركز فيه. بيقول لك the measure of the central angle of a sector. السنترال انجل هي الانجل اللي عند السنتر اوف ذا سيركل، زي السيكتور ده كده، شايف السيكتور ده؟ بيكلمك على الانجل اللي هنا دي بكام ديجري. طيب هما الصم بتاعت الانجلز كلها كام؟ 360. والسيركل متقسمه لكام سيكتور؟ متقسمه ل 8. يبقى نخليها باللون البني برضه، يبقى divide 8 نقسمها على 8 sectors اللي هي احنا عارفين ان السيركل is divided into 8 sectors. هتطلع 45 degrees. يعني ده معناه ان الميجر بتاعت كل انجل من دول 45، وهنا 45 وهنا 45. وبيقول لك the measure of the central angle of a sector. السيكتور الواحد الانجل بتاعته بكام؟ ب 45 degrees. وكده السؤال خلص طبعا لما انت كتبت 45 degrees، لان انت جبت لي الطلب اللي هو عايزه. اوكي question 8 and question 9. انا شايف السيكونس الطبيعي ان انا احل 9 الاول، لان هو هيمهدني ان انا احل 8. فانا هحل 9 الاول لانه ليفل اسهل وابسط، فلازم نطلع على ليفل باي ليفل ونشوف.
بيقول لي the length of a cuboid is 9 cm and its width is 4 and the height is 8 find the total area. مفيش اجمل من كده سؤال، مفيش سؤال مباشر اكتر من كده. جايب لك length width height، بيقول لك هات التوتال اريا. يجي صاحبك يقول لك انا هجيب التوتال اريا دايركتلي بتاعت الكيوبويد بسرعه. ما ينفعش اصلا، مش هتعرف. انت عشان تجيب التوتال اريا في كيوبويد لازم، وانت مجبر على انك الاول تجيب اللاترال اريا. فهتقول لي lateral area equals زي ما اتفقنا plus times وتملى الاماكن. بص بقى كده length plus width all times 2 times h plus times خلص نفسك. احسن طريقه invented by me by the way. ماشي، يبقى length plus width all times 2 times h. تقوم جاي عامل ايه؟ شيل بقى كل الكلام ده، حط مكانه numbers اهي. ادي plus length plus width اللي هي 9 plus 4 all times 2 times الهايت اللي هو ب 8. تقوم جاي حاسب الكلام ده كله، واذا نسيت تكتب البراكتس السؤال هيبقى غلط، عشان برضو من ضمن الميستيكس نسيانك لكتاب البراكت، لكتابة البراكت. يبقى اهي times 2 times 8 equals 208. تطلع equals على طول، نخليها لونها ازرق. 208 سنتيمتر سكويرد. ده اللاترال اريا اللي كده. طيب تعالى نجيب التوتال اريا. توتال اريا equals plus times واملى من هنا 1 2 3 4. شايف ال 1 2 3 4 هنزلهم بنفس الترتيب. تقول لي lateral area اهو lateral area plus length times width times 2 اللي هي equals، نبتدي نجيب numbers equals اللاترال اريا اللي هو 208 plus 9 times 4 times 2. احسب السطر ده كله وطلع لي اجابته بكام. هتلاقيها نشوفها مع بعض كده by using the calculator. الناس اللي ماسكه basic calculator بيحسبوا الجروب ده الاول اللي هو ده كده، واللي يطلع يعملوه بلس الناس اللي ماسكه بيسك. طيب نقوم جايين هنا عاملين 208 بلس 9 times 4 times 2 هتطلع 280. ولازم اجابتك تكون زي بالظبط 280 سنتيمتر سكويرد. وكده انت خلاص جبت التوتال اريا، وكده انت خلاص خلصت السؤال. طيب ده كان question 9، وهنطلع بقى على question 8 اللي هو ليفل اعلى منه سنه. A box without lid without lid. ملحوظة مهمة جدا بقى، دي حاجة هتغير مجرى السؤال تماما، فلازم اعمل لها كده circle عشان معلومة مهمة. A box without lid is in the shape of a cuboid. اعرف انت شغال على انهي shape، cuboid كيوب ولا circle ولا ايه بالظبط؟ cuboid. The inner dimensions of it its base 2 meters 3 meters. يبقى ده length وده width، مالكش دعوة، خليكم بنفس الترتيب. يا مستر اللينث اصغر من الويدث عادي مفيش مشكلة. يبقى اللينث width والهايت بكام؟ ب 1. It is wanted to cover its side faces and the floor. بص هو عايز ايه يا باشا؟ بيقول لك side faces and the floor. الحيطان الجانبية والأرض، ما جابش سيرة السقف، ما احنا without lid. عايزين نغطيها بحاجة اسمها metallic sheets. The price of 1 square meter is 15 pounds. سعر السكوير متر بتاعت الشيتس دي 15 pounds. Find the price of the needed metallic sheets. اوجد السعر needed metallic sheets عشان تعمل cover للبوكس ده. طيب يبقى انت هتشتغل lateral وتوتال، بس راعي ان انت without lid، واللي هيطلع لك في الاخر تعمله times البرايس. طيب تقول لي lateral area equals، ما عنديش اي مشكله، plus times ولا اي حاجه، اللي هي length plus width all times 2 times h. وعلى فكره length plus width all times 2 اللي هو perimeter of base، اللي هي equals، تقوم جاي عامل numbers اللي هي equals 2 plus 3 all times 2 times الهايت اللي هو هنا ب 1 equals، اقوم جاي حاسب طبعا 2 plus 3 5 5 times 2 times 1 هتطلع 10. خد بالك ان الكلام بالمترز، الكلام جوه السؤال طول الوقت كان بالمترز. تقوم انت كاتب لي مترز سكويرد، وبعد كده تنزل على التوتال اريا equals. طبعا التوتال اريا ادي بلس تايمز زي ما انت شغال، اللي هي lateral area length width 2 صح كده. بس في حاجة هتحصل ان احنا هنكتب lateral area plus length times width
اكتب تايمز 2 دلوقتي؟ لا مش هكتب تايمز 2 عشان هي without lid، والwithout lid دي هتخليني اشيل فكره التايمز 2 لان انا مش هكرر البيس اريا مرتين لان ما عنديش غطا وما عنديش سقف للبوكس ده. فدلوقتي هقوم جاي بعد كده جايب مكانها نمبرز، اجيب مكانها نمبرز اللي هي ايكوالز اللاترال اريا اللي وصلنا له كان ب 10 بلس length times width، length times width اللي هي 2 times 3. طبعا 2 times 3 الاول اللي هي ب 6، 6 بلس 10 اللي هي equals 16 meters squared. وكده انت جبت التوتال اريا بتاعت اللي هيتحط فيها الميتاليك شيتس دي. طيب بعد كده تقول لي the price، تقوم اخر خطوه تقول لي the price equals، هو بيقول لك find the price او عايز تكتب لي the price of the needed metallic sheets equals، تقوم واخد ال 16 اللي طلعت times، تعملها times مين؟ تعملها على طول times ال 15 اللي كانت موجوده البرايس بتاع ال 1 سكوير متر. 16 times 15 تشتغل ده by using calculator no problem، تطلع 240 equals 240 pounds طبعا اللي هي ال اي لان الكلام دلوقتي بقى على الفلوس في الاخر. اوكي برضو نفس الموضوع كيبويد. تعال ناخد question 10. The perimeter of the base of cuboid is 24 and its height is 10. Calculate the lateral area. على فكرة السؤال ده في ناس كتير جدا ما بيعرفوش يحلوه لان هم بيقعدوا يقولوا perimeter يبقى divide 4 مش عارف ايه يبقى هعمل ايه. لا طبعا افهم لان السؤال ده فكرته تافهه جدا، بس في ناس حافظين length plus width all times 2 times h بس، لكن مش عارفين ان ال perimeter of base دي كده كلها على بعضها الكلمه دي معناها length plus width all times 2، يبقى ناقص times مين؟ ناقص times h. يبقى هو لما يجي لك perimeter of base كامله كده انت تبقى فاهم ان هي دي كانه بيقول لك length plus width all times 2، يبقى ناقص times h، وادي ال h موجود هنا. يبقى تقول لي بص بقى كده lateral area equals perimeter of base times height اللي هي equals الرقمين اللي عندك في السؤال جاهزين. البريمتر اوف بيس موجوده بكام؟ ب 24، يبقى 24 تايمز طبعا الهايت اهو ب 10، هو قايل لك الهايت ب 10 تايمز 10 اللي هي 240 سنتيمتر سكوير. طبعا في ناس بس شغالين length plus width all times 2 times h. طب تعمل ايه لو ما جالكش length plus width على طول على كلها على بعض زي ما انت مستنيها كده؟ ممكن يجي لك perimeter of base، فلازم تعرف تتصرف وتبقى عارف ان الرول كان في اصله perimeter of base times height. ندخل على question 11. A case in the shape of a keyboard. حاولت اجيب اسئله الكيبورد ورا بعض اهم. طبعا في كلمه هنا بيقول لك its base is a square، البيس على شكل سكوير. اندرلاين الكلمه دي واكتب فيها length equal width وريح دماغك واحسب بنفس الرول. بيقول لك السايد لينث بكام؟ ب 6، يبقى الويدث هو كمان بكام؟ ب 6 سنتيمتر. ليه يا مستر؟ عشان سكوير بيس. والهايت بكام؟ الهايت ب 10. اشتغل بنفس الرول بقى اللي انت عارفه، هات اللاترال والتوتال. lateral area equals plus times اللي هي اكتب الرول الاول length plus width all times 2 times h. لازم تكتب الرول الاول عشان اذا انت عكيت بعدها خدت درجات الرول اللي هي equals، تقوم جاي كده يبقى 6 اللينث ب 6 والويدث ب 6، يبقى 6 plus 6 6 plus 6 all times 2 times 10 اللي هي هتكون equals 240 سنتيمتر سكويرد. وميك شور باي يوزنج ذا كالكوليتر. طبعا 6 plus 6 12، 12 times 2 times 10 240 سنتيمتر سكويرد. وده كده كان اللاترال اريا. طب تعالى نجيب الايه؟ التوتال اريا. توتال اريا نعرفها يا مستر بلس تايمز واكتب الرول ده كده من 1 2 3 4. اقوم كاتب طبعا اقوم كاتب lateral area plus length times width times 2، يبقى كده يجي لي التوتال اريا او التوتال اريا ايكوالز اللاترال اريا اللي احنا لسه جايبينها 240 plus length times width times 2، يبقى 6 times 6 times 2 اللي هي ايكوالز. احسب الكلام ده اقوم كاتب اهو، اكتب الكلام ده 240 plus 6 times 6 times 2 اللي هي 312. اقوم كاتب هنا equals 312
سنتيمتر سكويرد. وكده احنا جبنا اللاترال اريا والتوتال اريا اوف كيوبويد. طيب question 12 من الاسئله اللي كانت في يونت 1 اللي الناس بتنساها في اخر السنه. تعال نشوف by using the properties of addition and z find the result of. طبعا state the property used in each step. بين اسم ال properties. طبعا تقوم كاتب لي بقى النيجاتيف 15 و15 جنب بعض زي ما احنا متعودين. يبقى نيجاتيف 15 بلس 15 بلس 29. واللي حصل ده ان انت رتبت السؤال. يبقى الخطوه دي اللي هي اسمها كوميوتيتيف. وفي نفس الوقت تريح دماغ بقى اعمل كده في نفس الخطوه واكتب لي commutative and associative. commutative and associative في نفس الخطوه. وتقوم نازل حاسب نيجاتيف 15 بلس 15 equals 0. تكتب 0 بعد كده بلس 29. اللي حصل دلوقتي 0 بلس 29 دي اسمها كده additive. اللي حصل اسمه additive عشان ده addition. ها اوكي ولا كأن حاجه حصل. additive inverse لانك ضفت النمبر والاوبوزيت بتاعه. additive inverse. طبعا 0 بلس 29 هتفضل ال 29 زي ما هي. وحل السؤال تحت بعض كده. واللي حصل دلوقتي ده اسمه additive. وخليك جميل كده وحاول تكتب الكلام لاخره. additive identity. يا مستر لو اختصرت هنقص. لا مش تلقص عشان انتوا الاسئله الرخمه دايما. طيب question 13. انا الجزء ده الاساي questions اهي الحاجات التريكي شويه. the sum of edge length of a cube is 60. لما يجيب لك كيوب ويكلمك عن السم of all edges يبقى انت هنا شايف الكلمه دي the sum of edge length. لما تشوف الكلمه دي تفهم ان انت you are going to divide. هتعمل divide by 12. يبقى انت تقول لي side equals ال 60 اللي كانت موجوده عندك دي عشان هي السم بتاعت ال 12 edges. تعملها ايه؟ divide 12. 60 divide 12 اللي هي هتطلع equals 5 سنتيمتر. و use your calculator to check the answers. يا سيدي انا بحل بمخي بس بتاكد بالكالكوليتر اهو. الحمد لله طلعت 5. ما ممكن تطلع غلط مفيش اي مشكله نعدلها. يبقى دلوقتي هات اللاترال اريا. يبقى lateral area equals. ما تنساش واحد يقول لك length plus width all times 2 times h. لا استناني احنا بنتكلم عن كيوب دلوقتي. ركز ان الكلام على كيوب. يبقى side times 4 طبعا عشان lateral area والlateral faces هم 4 اللي هي طبعا 5 times 5 times 4 اللي هي هتطلع 100 سنتيمتر سكويرد. لان 5 times 5 25 و25 و4 friends بيجيبوا 100 على طول. اوكي question number 14. probability. بيقول لي a box contains 10 identical balls. يعني في 10 كور مماثلين مطابقين لبعض زي بعض بالظبط. numbered from 1 to 10. one ball is drawn at random. تم سحب كرة من هذا الصندوق بشكل عشوائي. write the sample space. sample space تقوم كاتب اس. ودي مريحة ليك عشان تعرف تحل. تكتب كل النمبرز اللي موجودة في الاكسبيرمنت دي. في 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لأن البولز مترقمين من 1 ل 10. Then find the probability that the drawn ball has. اوجد بقى احتمالية. طبعا طالما قال لك find the probability يبقى fraction. ثابتة تحت فيهم كلهم التوتال نمبر اوف بولز اللي هو 10 10 10. ما فيهاش أي كلام. فوق بقى هتختلف بحسب المطلوب. المطلوب منك في أول واحدة even number. بص كده عد معايا الايفن اللي هم تيبل 2 4 6 8 10. عددهم 5. تقوم جاي كاتب لي فوق 5 يبقى 5 over 10 اللي هي بعد السمبليفاي هتبقى equals half. وعلى فكره الكالكوليتر هو اللي بيعمل سمبليفاي. اكتب 5 over 10 على الكالكوليتر ودوس equal هو يقلبها لك half. لو انت عايز تعرف ازاي نعمل سمبليفاي طبعا 5 over 10 انت المفروض طالب سنه 6 ابتدائي شايف الريشيو في الفيرست ترم وكان عارف ان لو كان 5 10 الاثنين في تيبل 5 يبقى divide 5 equals 1 over 2. لو ما كنتش فاهم اي حاجه في الجزء اللي فات ده مش مهم. طيب question 2 بيقول لك a number divisible by 5. يعني ايه number divisible by 5؟ دور على النمبرز بتاعت تيبل 5. عندك 5 10 15. طبعا انت لو بتسمع تيبل 5 زي اخوك اللي في ثانيه ابتدائي الصغير ده هتلاقي لك 5 10 15 20 25 بيعمل كده. فانت دلوقتي تبدا ب 5 10 يبقى 5 10. كم عدد الحاجات اللي divisible by 5 في البتاع في الاكسبيرمنت دي؟ 2. يبقى تقوم كاتب 2 over 10. طبعا الاثنين دول even numbers اقدر اعملهم simplify divisible by 2 divide 2 هتبقى equals
1 over 5. الإجابة equals 1 over 5. use your calculator عشان تعمل simplify. طب البرايم نمبر، البرايم نمبر يا مستر مش عارفهم. طبعا البرايم نمبرز، تعال نفكرك بأول 5 برايم نمبرز لازم تكون عارفهم عشان تبقى شاطر في الماث. اللي هم البرايم نمبرز اللي هي set of numbers اللي هي 2 3 5 7 11 and so on. دي set of prime numbers. لازم تكون عارف the first 5 prime numbers. تعال ندور عليهم بقى هنا. 2 3 5 7 اللي جاي 11 مش موجود، عددهم 4، يبقى تقوم جاي كاتب لي 4. طبعا هي out of 10. الاثنين even numbers divisible by 2، يبقى ال 4 divide 2 equals 2 وال 10 divide 2 equals 5. 2 fifths or 2 over 5 هو ده simplest form of the fraction. يا مستر لو عملتش simplify هنقص. بص انت في 6 ابتدائي، يعني انت خلاص عديت على ابتدائي، الحاجات كلها اللي انت درستها الكونسبتس من زمان بتدرس السمبليفاي، المفروض تسيب الحاجه in the simplest form. وفي بعض المدرسين يقول لك مش هحاسب عليها، دي بتختلف من مدرسه لمدرسه ثانيه. طيب 15. A box contains 5 white balls, 8 red balls. All of them are symmetric. كلهم مماثلين. A ball is selected without looking at. looking at يعني كورة تم سحبها برضو at random بشكل عشوائي. What is the probability that the selected ball is white؟ بص بقى كده fraction. راح دماغك تحت التوتال هتقوم عامل لي 5 plus 8 اللي هي equals 13. تقوم كاتب هنا 13 وكاتب هناك 13. كم عدد الوايت بولز؟ عددهم 5. كم عدد الريد بولز؟ عددهم 8. خلص السؤال. طب لو قال لك not red يبقى قصده الوايت. طب قال لك white or red يبقى الاثنين مع بعض. مثلا طب قال لك ال probability of getting a green ball في الاكسبيرمنت دي هتبقى 0 over 13 لان مفيش جرين، فهتبقى impossible event اللي هي equal 0. طيب السؤال اللي بعده سؤال ال coordinate plane. السؤال ده هسيبه لكم انتوا draw by yourself، مش عايز اضيع وقت كتير في الفيديو. ولو مش عارفين واتش الفيديو بتاع اللي هو الترانزليشن، هتلاقوا فيه اسئله محلوله تقدروا تتفرجوا عليها وتشوفوه بيتحل ازاي. question 17 برضو draw by yourself. ولو عايزين اي حاجه ارجعوا للسؤال اللي انا حله في درس الباي تشارت، هتلاقوني راسم بايدي وكنت مثبت الكاميرا على الورقه اللي انا برسم عليها، وهتلاقوا غالبا هي نفس الرسمه دي. بس انا هنا عايز بس العب كام لعبه معاكم كده. تعمل ايه لو كان شايل لك دي كده وبيقول لك هاتها لي بقى كمل التيبل. ساعات يقول لك نمبر 1 complete the table، يقوم عامل لك كده complete the table. دي حاجه ساعات يقولها لك. تعمل ايه عشان تكمل التيبل في الحته دي؟ طبعا هم طالما percentages يبقى السم بتاعهم معروف ان هو 100%. 100%. تقوم انت ماسك الكالكوليتر الجميل تعمل كده 100 ماينس. بص 100 ماينس مين؟ ماينس الزحمه الموجوده دي، يبقى ماينس 30 ماينس 15 ماينس 40 هتجيلك 15%. وكده انت كملت التيبل. ده سؤال بيجيلك، فانا حبيت اوريهولك. يبقى 15% كده انت كملت التيبل تمام. ماشي. طب تعالى نزود حاجة تانية في الحتة دي علشان نبقى تمام مع بعض كده. هو بيقول لك the following table shows the percentage of the production of a factory of house electrical sets. طيب if the production انا بزود سؤال شفته في امتحانات وعايزك تكون بتحله بقى. of the factory if the production of the factory اي حاجة is مثلا نقول 1200 electrical sets. يقول لك find the number of the مثلا اهو الطلب بقى find the number of the washing machines مثلا washing machines. لو كان عدد البرودكشن في الفاكتوري هو 1200 قول لي عدد الواشنج ماشينز. طيب بص البرسنتج بتاعت الواشنج ماشينز 30%، فتقوم انت جايب ال 30% اللي هي 30 over 100 اعملها تايمز مين؟ تايمز ال 1200 اللي هي عدد الالكتريكال سيتس كلها. انت عايز تعرف النسبه بتاعتها قد ايه من التوتال اللي هو ال 1200. تقوم ماسك باي يوزنج كالكوليتر اهي. طبعا صاحبنا اللي معاه بيسك عارف بيعمل 30 تايمز 1200 اوفر 100 كده، يعني بيمسك 30 وبعد كده تايمز الاخضر اوفر اللي تحت. طيب اللي هي احنا بقى هنا مالناش دعوه اهو الكالكوليتر هيعلق عارف.
اوكي، اخر خطوه هي هي خطوه حساب بكالكوليتر، اللي هي 30 over 100 times 1200 اللي هي 360. يبقى كده عدد الواشنج ماشينز هيكون من ال 1200 اللي كانوا موجودين دول هيبقى equals 360. طبعا ال 360 دي ملهاش دعوه بالانجلز، دي حاجه تانية خالص. يبقى لو كان الانتاجيه بتاعت الفاكتوري ده كانت 1200 sets، هيكون ال 30% منهم 360 اللي هم الواشنج ماشينز. وهو ده الريفيجن شيت بتاعي، وشكرا ليكم. كان معاكم مستر محمد عبد الحميد.